مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كاستفيد فيه لليتامى دفاع مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في يطفه لليتامى دفاع حن قلبي له فاض شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يدي الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى بالنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا وغدا وجهه نيرا مشرقا عرش اولا پر رب نے بلایا اپنا جلوہ خاص دکھایا ہے سفارہ سب حور و ملک اور غلماں خلد سجاتے گئے ایک دوم گئے عرش اعظم پر مہمان خدا کے آتے ہیں عرش اولا پر رب نے بلایا اپنا جلوہ خاص دکھایا خلوت والے جلوت والے تم پر لاکھوں سلام